الزياش هي الزياش، الزياش ملي تيكون في نهارو كلشي يسمع خبارو. هانتوما كتشوفوا تبارك الله الزياش على تسديده اللي هاد coup franc هادي كيحققوها او كيجيبوها في الشبكة غير العلماء، بحال ميسي، بحال كريستيانو رونالدو، بحال رونالدينهو، غير الفنانة. شوف تبارك الله الحارس اونانا في جانب والكره في جانب الاخر. وعاوتاني coup franc اللي غتشوفوا الثاني من هاد الجهه، ها هي، شوفوا المسافة شحال بعيده. يا سلام، عنده واحد الرجل gauche كما تنقولوا سامة لولبيه، اي كره غتكون جاية من الجهة ديالو. وهذه رسالة للوليد الركراكي، يعني من الاحسن يبدا يسدد حكيم زياش من الجهة اليسرى اللي كيتقنها، واللي دابا راه سدد منها جوج ديال les coups francs. هاد الاولى دازت والثانية وغادي نعاود لكم حتى الاولى في اخر الفيديو. شوف تبارك الله منين ودخلات. يعني حكيم زياش نحاولوا نعطيوه كاع الكواري اللي كاينين في ال gauche ديالو، وحكيمي في اليمين لهاد الجهة عطية والرحيم الله. نتمنى والله التوفيق الاسود الاطلس في كاس افريقيا الجاي. حتى من ال assist عطاها حكيم زياش. شوف تبارك الله على assist. شوف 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 تا هاد خونا تا هو قرع ليا الباره. يعني صراحة زياش الله يوفقو، وهكا بغينا اللعابه، وهكا بغينا الكاريزما ديال اللاعب تكون، وهكا بغينا نشوفوا الاهداف حاليا. اللهم يسر. السلام عليكم.